وانت بخير ماما، شو اخبارك؟ ان شاء الله منيحة. الحمد لله انه انت معنا بهاي الازمة، يا احلى ام. انا بحبك كثير كثير. كيفك ماما؟ انا بحبك كثير وانا بحبك كثير، ومنيح انه انت معي. كل عام انت، كل عام ألف خير يا ماما، إن شاء الله الحمد لله أنت معنا، وإن شاء الله ما صار لك شيء. بحبك كثير يا ماما. كل عام أنت بخير ماما، أنا بحبك كثير، إن شاء الله تضلك كل يوم معنا. كل عام وانت بخير ماما، أنا بحبك كثير، الله يخلينا إياكي يا رب وتضلي معنا طول العمر، أنت أحلى وردة بحياتي. كل عام وانت بخير ماما، كيفك؟ إن شاء الله مبسوطة، إن شاء الله أنت أحلى أم بحياتي، وإن شاء الله تضلك كل عمرك معي. كل عام وانت بخير. ماما كيف عم قلك اشترت عيداتا بيروز بي، إن شاء الله بتتحياتا ودميني. مرحبا ماما، كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير ماما، أحبك كتير، أنت حلوة كتير وأحبك. شلونك ماما؟ شلون؟ كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير أمي، بحبك كتير كتير، أنت أغلى أم في العالم. مرحبا ماما، كيفك؟ كل عام وانت بخير، أنا بحبك كتير. مرحبا ماما، كيفك؟ أنا بحبك كتير كتير، كل عام وانت بخير، أنت أغلى أم في الدنيا كلها. كل عام وانت بخير ماما، كيف حالك؟ اشتقت لك، أنا بحبك، اشتقت لك، تعال عندي، وتيجي عندي، خافي منك. مرحبا ماما، كيفك؟ كل عام وانت بخير. مرحبا ماما، كيفك؟ أنا مشتاقة لك كتير، وأنا من هون من ألمانيا بقول لك كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير ماما، أنا بحبك كتير كتير. اعملي لي أكلات طيبة. أنا بحبك كتير كتير. باي ماما. مرحبا ماما، أنا بحبك كتير، كل عام وأنت بخير. كل عام وأنت بخير ماما، أنا بحبك كتير، أنت أحلى وردة بالدنيا كلها. أنا بحبك كتير ماما، مشتاق لك، كل عام وأنت بخير. أوقات تشوفيني تنبسطي، أوقات أنا عم بحكي معك. مرحبا ماما، أنا بحبك كتير، أنا بحبك كتير. شلون أخبارك؟ بحبك كتير، كل عام وأنت بخير. مرحبا أمي، كل عام وأنت بخير، الله يخلي لي إياكي وما يحرمني منك، وأنت أغلى شي بحياتي. بدي أقول لها إنه أنت أحلى وردة بالعالم، أنت حبيبتنا كمان، حبيبتي. كل عام أنت بخير. كل عام أنت بألف خير ماما، أنا كتير بحبك، الله يخليني، الله يخليلي إياكي. متى أنت هين يا ماما؟ لما تقيسي لأن اشتقت لتقيسي بيني اثنين ما ما. كل عام وأنت بخير ماما، أنا بحبك وإن شاء الله بتضلي معنا. أنا بحبك ماما كتير، أنت أحلى شي بحياتي. كل عام وأنت بألف خير ماما. كل عام وأنت بخير ماما، شلونك؟ شلون أخبارك؟ أنا بحبك كتير وأنت أحلى وحدة بالمدينة، كل عام وأنت بخير. كل عام وأنت بخير ماما، أنا بحبك كتير، إن شاء الله تضلي معي كل عمري. Hallo Mutter, ich wünsche dir einen guten Muttertag und ich will, dass du immer mit mir bleibst. Ich liebe dich so viel. كل عام وانت بخير يا احلى ام بالدنيا، وان شاء الله نشوفك طول العمر معنا، وربي يخليكي لنا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء كل عام وانت بخير يا أمي، وأنا اشتقت لك كثير. إن شاء الله بأقرب وقت سهلة زيارة أزوركم بتركيا. عيد الأم بعد يومين. ودي أقول كل عام وأنت بخير يا أمي، اشتقت لك كثير، والله يجمعنا فيكم عن قريب إن شاء الله. كل عام وأنت بخير ماما، كيف حالك؟ أنا بحبك كثير. أنا بحبك كثير. Tschüss ماما. Tschüss ماما. وانت بخير امي، وينعاد عليك يا رب بهاليوم الحلو، وان شاء الله هيك مع الايام بقدر انه اجيبك انت وابوي لعنا لهون، وكل عام وانت بالف خير يا رب. كل عام وكل امهات العالم بالف خير بمناسبة عيد الام اللي هو اليوم عم نحتفل فيه. نحن هون بألمانيا في منا كتار امهاتهم بعاد عنهم، وانا بهني امي اللي هي بتركيا، اللي صار لي سنة ونص أو سنتين ما شفتها، وبقول لها كل عام وأنت بألف ألف خير يا رب. وبهني كمان مرتي أم ابني، وبقول لها كمان كل عام وأنت بألف ألف خير. وإن شاء الله بنقدر دائما بنفرح جميع الأمهات، لأنه الأمهات ورود لازم دائما بندير بالنا عليهم، حتى ولو كنا في ألمانيا ما بننسى أمهاتنا وما بننسى عاداتنا وتقاليدنا. وإن شاء الله كل عام كل سنة وورودنا أمهاتنا بألف خير. فرقة المسرح بنهني جميع الأمهات، نحن هون مع بعض جميع الأطفال بنقول مع بعض.